في تجاوب من ولا من حكومات، كل الحكومات المتعاقبة من دولة اسرائيل ما كان في تجاوب بتاتا. انت اليوم احنا في مفترق طرق، يجب علينا ان نعمل سويا كلنا جميعا، نخرج الى الشوارع بمظاهرة عامة كي نحصل على الحقوق والواجبات. تحياتي شباب. تحياتي تحياتي.